ابو محمد، فد يوم سافرت لدولة اجنبية، وكان لك اشوف لك واحد من منطقتنا بالمطار الامن يسحلون بيه مثل الطلي، وما افتهمت ليش. اباوع عليه، لك هذا عبود. عبود منو؟ شنو قصته؟ هذا بالمنطقة ساد الشارع، ممنوع واحد يفوت من يم بيته، ومن يطلع الحمايات مالته تقلب الدنيا قلب، وي وي وبالك بالك. ابو علاوي، ذولا الصنف من الناس كتب عليهم شاعر العراق الكبير المرحوم معروف الرصافي قصيدة قبل 80 سنة وأكثر، وصفهم بذن البيتين، الله يرحمه ويغمد روحه الجنة. ايش قال؟ يقول: وكم عند الحكومة من رجال تراهم سادة وهم عبيد، كلاب للأجانب هم ولكن على أبناء جلدتهم أسود. تهي بهي، تعالوا شوفي الرصافي، صارت الشغلة علنية. ايه فعلا علنية، ويتفاخرون بيها النوب طايحين الحظ.